السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، متابعي قناة عالم الأسعار، يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة. ما تنسوش تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. سعر ومواصفات غسالة هاير فوق اوتوماتيك 7.5 كيلو 2021. مميزات الغسالة هاير هاف اوتوماتيك 7.5 كيلو. الصنف غسالة فوق اوتوماتيك موديل VH 62 OB. السعة 7 كيلو ونص. معدل 1430 لفة في الدقيقة. مواصفات: تشغيل صامت، موتور مانع للصوت، لوحة تحكم مضادة تماما للماء، مصنعة من مواد عالية الجودة ومقاومة للصدأ. الغسيل بالرغوة المكثفة، فصل أوتوماتيك بعد الانتهاء لتوفير استهلاك الكهرباء. تحتوي على 2 موتور ومزودة بطلمبر لرفع المياه. صديقة البيئة، وضع حماية الأطفال، مدخلين مياه بارد وساخن. مدة العصر 20 دقيقة. تعمل بجميع أنواع المساحيق العادية. الضمان 2 سنتين، ضمان مجاني شامل. سعر غسالة هاير فوق اوتوماتيك. سعر الغسالة في مصر 6700 جنيه. سعر الغسالة في السعودية 1500 ريال سعودي. سعر الغسالة في الإمارات 1500 درهم إماراتي. سعر الغسالة في الكويت 150 دينار كويتي. وبكده نكون قدمنا لكم سعر ومواصفات غسالة هاير فوق اوتوماتيك 7.5 كيلو 2021. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.